بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام عليه. معكم اليوم خالد من قناة جوجل بلاي. طبعا معكم هذا برنامج تحويل يعني فيديو إلى صوت. مفيد جدا هذا البرنامج. طريقة تحميله ما عليك إلا تسير المتجر اللي هو جوجل بلاي وتكتب هنا برنامج يحول الفيديو إلى الأصوات. بعدين نضغط أول واحد وتنزله، بعدين تفتح على برنامج وتختار الفيديو اللي انت تبغاه. اختار هذا الفيديو تحويل. كتمل التحويل، سويت تشغيل، سمعت كيف استوى، وسبحان الله القطاع كان صغير جدا. إن شاء الله فدناكم في معلومات. ولا تنسوا تسووا لايك وسبسكرايب، وإذا كنتم مشتركين في القناة اشتركوا في القناة. ويلا مع السلامة.